ها هما تتولي غدا وفكري مع راسك اختي. ايوا تا هما مزيونين. خرجي شوفي غير خرجي الفلوس وحشيها بالدار على حسابي. لا خرجي من الحوايج ودخلي في الدار احسن لك. لا كاين الفلوس كاين البركه. لا حاولي تنقصي اختي وتجزي. علاش دابا انا عطيتك داك الشاكات باش الفلوس اللي دخلوه يمشيو في داك الشاك حتى ما يمشيو عاود في السلعه. حاولي تهزي التجاره ما تيبقاولكش الفلوس. لا ما يبقاولكش داكشي نعطيك وحدين زوينين. ما تبقى تهز داك 200 ريال كل شهر هي غتمشي ما غنلقاوهاش حدانا ما غنطبوهاش. اما فاش كتكون الشهر غتبقاي في السلعه تلقاي راسك دابا ولا كيدير واحد 20,000 غرام ما درتي والو. كنقول هاد الشهر غنهز واحد 2 مليون. شي راهم كيقولوا هاد الشهر غنهز مليون وناخذ. راه كاين واحد كل شهر ما كنلقى في الكونت 0 درهم. كتبقى الفلوس كتدخل. شي دابا كيقولوا هادو اللي كيبيعوا لنا الذهب صحاب الكروستيز كيقولوا لك هاد الشهر ديال 12 غادي يخرج شهر واحد غيطلع الذهب شي طلعه صاروخيه. فيها الله. ودابا راه زادت 20 درهم في الغرام. ودابا هادو من جاو زادوا عليا 15 درهم. ها هي 15 درهم زياده في الفاتوره. الساعه ديال هذه والله الا 15 درهم. هذه مولف كنديها ب 450 درهم ب 465 درهم باش داير. هذه 470 درهم 450 درهم. هذه هذه 400 هذه 495. هذه كنا كنديوها ب 480 15 درهم. وهذوك الريسيت ولكن انت عارف الجرامات. لا ما هذوك ما كيتكتبش فيهم الجرامات كيمشيو بموضين. الله يحفظك اخيتي الله يحميها لك. هادو اخيتي غتزيديني دايرين 700 درهم عطيني 650 درهم فيهم. ولكن هادو دايرهم لبنتي وراه البنيته حتى هي دايرهم واللي خدامه معايا حتى هي دايرهم وانا عطيتهم لك حيت عندي عزيزه. صحاح ما تخافيش منهم هادي براسها راه دايرهم. بون سيل فو بلي حاولوا ما امكن تبارطاجيو لو لايف وديروا لي لايك اي لي جادور باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. دونك عافاكم كثروا من لي لايك اي لي جادور كلشي يبارطاجي لو لايف ودير لي لايك اي لي جادور. بيان سور فضلا وليس امرا سي فو فولي. نعم هادو دابا تركبيهم لا ما توليش تفكري فيهم وحدهم كاينين هاد الرقم. داك الشالمون لا هاد الساعة هو البطريق ديال فانقي والله السخونية حنا علمو لا راه تفيق. ديري عليا الساعة ما كنا ما درتي والو. يلا عاجب عاد نمشي للدار ونصيفط تجي عندي يلا عاجب. هذا ما تبيعيش هاد الخاتم ما تبيعيش. ديك الخاتم انا عاد شريتو هادي شي 3 شهور وشريتو بكثر من الثمن. لا عيال. اختي هادي ماشي ساعة كاع داك الساعة لا شي وحده تزيرت وباعتو لي هادي ماشي. بعتو لك غالي بعتو لي غالي. شحال بعتو؟ ايوا خلي هكاك. سدي داك الباب اختي حداك الله يخليك خليه سديه. كنسين ولدي. صافي ما غنبانش انا نير. ما تبانش. دونك عافاكم ديروا لي لايك اي لي جادور وبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. كثروا عافاكم من البارطاج باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. صعوبة هكا صعوبة من هنا كلها سيما انا كتوجد كنت عربا كصعوبة. بغيت نشوف الشكيلات بغيتي المنقوشة ولا المفتولة؟ بغيت المفتولة. مفتولة كاينين اختي. وريني الشكيلات نشوف. واحد
مفتوح واحد سامبل راه باينين شويه يجي الثمن باينين استشعر تشوفي انا نوريهم لا وريني كل وحده ثمنها باش نشوفو حيت انا شفت عندك التليفون بغيت نشوفو عندك تلقاي دابا غير 3 هذوك لا عندك حاط عندي 3 ما ولكن كيكونوش كاملين لا عندك شكل حاطه ديال هذيك السبعه ديال 7 اه هذيك مشات اختي هذيك شي 6 مليون دايرها ديال الشركه درافينتي. إذن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا في لايف جديد. معكم رحاب مجوهرات ريهام. المحل ديالنا الخصاص ديالو بيع وشراء الذهب 18 الكره بجوده عاليه. المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي نرجس قصر في مدينه فاس. كنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك، يعني فين ما كنتي في المغرب كتوصلك لا كوموند حتى للدار عندك بلا ما كتسجلي تخلصي ولا لا ليفريزون. طريقه التعامل معنا سهله جدا، يكفي انكم كتشوفوا لي زارتيكل اللي كنبت لكم في لو لايف، كديروا سكرين لارتيكل اللي يعجبكم، كتصيفطوا لينا لا باج فيسبوك هي ديجا ايبيغلي في الكومونتير بيجو ريهام، او على رقم تاعي 06 61 72 24 79 او 0661 72 24 79. دونك فوالا هذا هو لو نيميرو التليفون ديالنا. ما تبخلوش عليا بلي لايك الي جادا، وما تنساوش تبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل كو سوا في الميور ديالكم مع صحابكم حبابكم كاع الناس اللي كتعرفوا. فوالا باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. ما تنساوش كيف قلت ديروا لي لايك الي جادا وتبارطاجيو لو لايف. اون اتوندون تبارطاجيو غادي نبداو نقراو لي كومونتير. وي سو كي كونسيرن لي جون اللي زعما ساكنين في ليترونجي راه ما كيديروش لا ليفريزون برا المغرب، سي جوست لي فيل دي ماروك حيت سا كوت ترو شير. مي سي با غراف، تقدروا تخليو لينا لادريس كلكان د لا فامي ديالكم هنا في المغرب نصيفطوا ليهم لا كوموند ديالكم ابخي هما يوليو يصيفطوها ليكم. دونك فوالا هادشي اللي كاين. الناس اوسي اللي في المغرب راه كيف قلت لا بروسيدور سي تري فاسيل، سي كو كتخليو لينا في اون بريفي في واتساب باين زعما الشغل ديالهم سميه الكنيه لادريس نيميرو التليفون اون فوتو ريكتو فيرسو ديال لا كارت ديدونتيتي ناسيونال اللي هي ديال لا كارت ناسيونال ديالكم. اذا غادي نجددوا الترحيب وكالعاده باول متتبع ليا لولو، كذلك جي بي دحماني مرحبا، طهر أدي كذلك مرحبا بك لولو، مساء النور والسرور زيونات، مساء الخير توجور توب ميرسي. جواب تعليق مرحبا الف مرحبا. وعليكم السلام مرحبا بك خادو اختي كي دايره لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله انسه قميحه، جيسبر انتي تكوني بخير وعلى خير. دونك فوالا تحياتي حبيبتي من عند اختك ريفيا من بروكسل، ما شاء الله عليك غزاله تبارك الله عليك، الله يبارك فيك حبيبه ديالي، الله يكبر بك، ميرسي بوكو. مساء النور ما شاء الله كل قطعه ذهبيه ممتازه ورائعه، ميرسي ما شيري عويناتك. هيا جاوبك خليك ميرسي. سلام لاباس عليكم؟ لاباس الحمد لله ريما سوسي. دونك سلام مالك فوالا غفار سلام انا المتابعين نفسي الى فرنسا. نو ما كنديروش لا ليفريزون برا المغرب، سي جوست لي فيل دي ماروك حيت ساكوت ترو شير اننا نليفريو برا المغرب. مي تقدروا تخليو لينا لادريس واحد من لا فامي ديالكم هنا في المغرب. ولينا ديال لي بيبي كادو زياد سي موجودين كاينين، غير دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا. فوالا دونك يا اوسي بري مارياج ام غالي داكور حبيبه ديالي نينا بيتي كذلك مرحبا. انا غنقول لكم لي بري ديال كل ارتيكل من لي زارتيكل اللي لابسه لكم. ارواح احمد كذلك مرحبا والف مرحبا. الوغ بالنسبه لونسومبل اللي انا لابسه لكم هنا، دونك شوفوا معايا لابسه لكم اونسومبل اللي غزال بزاف فيه لي بوكل كيما كتشوفوا معايا. لو كوليي هو هذا، لا باغ هو هذا اللي لابسه لكم في لو ميليو افيك هاد لو براسلي ديال التخرام. دونك غزال ما فيه حتى حجره البنات كو سوا لا باغ ولا لي بوكل ولا لو كوليي ولا لو براسلي، دونك كله ديال التخرام صحيح مخدوم باردون على ما. دونك عندنا في لا بيجوتري ديالنا على يد المعلم ديال المجوهرات ريهام. دونك كيما كتشوفوا معايا ابار هاد الحجره ديال الكابوشون في الفيغ اللي كاينين هنا كله البنات ذهب 100%، ما فيه يعني كيف قلت حتى حجره. داك التخرمات اللي فيها البنات سي جوست لي في دلور فقط الذهب. دونك كيما كتشوفوا كسوا في لو كوليي في لي بوكل او لا في لا باغ ولا في لو براسلي. دونك هانتوما عندنا لا باغ لو براسلي لي بوكل اي لو كوليي. دونك كوليي تري شيك غزال بزاف بور لا بروميير فوا اللي غادي نعرضو لكم البنات. اي زوين فهادشي كامل هو فاش غتسمعوا لو بري ديال هاد لونسومبل حيت فريمون غزال نورمالمون
بحال هاد لونسومبل راه كنخدموهم 2 المليون الفوق. دونك دائما هاد لي زونسومبل اللي في الفير و بيان فيهم حجره د الكابوشون بحال هكا فكيبقاو من 2 المليون وانتم طالعين. سينون دابا هاد لونسومبل اللي انا لابسه لكم هنا داير غير 19600 درهم اللي هي مليون و192 الف ريال. هاد لونسومبل اللي فيه لي بوك لا شين بوندونتيف لا باغ اي لو براسلي فكامله البنات داير مليون و192 الف ريال. فريمون ان بري اللي هو تري ابوردابل بالنسبه لكاع البنات، شي حاجه اللي غزاله حليلوه اي سورتو بور لي زعما البنات المقبلات على الزواج لي ماريي. دونك كيف قلت شي حاجه اللي زوينه بزاف اوسي بور لي مامون. دونك شي حاجه اللي همويه عاطيه العين. كوليي كيما كتشوفوا معايا هكا باين، لي بوكل هما هادو، لا باغ هو هذا اي لو براسلي هو هذا. دونك شي حاجه اللي زوينه بزاف اي زوين فهادشي كامل كيف قلت سيكو انه داير غير مليون و92 الف ريال 1960 اورو 1960 اورو اللي هي مليون و192 الف ريال. عندنا كيما كتشوفوا معايا هاد السلسله اللي لابسه لكم هنا هاد الناس دايره دونك 10200 درهم اللي هي مليون و8000 ريال. هاد السلسله ديال الغافينيتي دونك فوالا دايره 10200 درهم 10200 درهم و بيان 1020 اورو اللي هي 1020 اورو اللي هي مليون و4000 ريال. وعليكم السلام توريا الهلالي مرحبا فاطمه يونسي اوسي. دونك كيما كتشوفوا معايا هاد السلسله كتبقى لكم فوالا 10200 درهم اللي هي 10200 درهم و بيان 1020 اورو 10200 درهم كيما كتشوفوا معايا. دونك شي حاجه اللي زوينه بزاف اي ما نساوش لو سوتوار اللي داير غير 5100 درهم 5100 درهم بيان 500 يورو ما فيهش كاع الحجر. سي دي بتيت بول اون اور برونز ارجونتي اي لو جون. يا اوسي هاد لي تروك اللي هنايا دونك كيجي رائع بزاف وكيبقى لكم غير ب 5100 درهم 5100 درهم و بيان 500 يورو اللي هي 510 اورو اللي هي 5100 درهم كيما كتشوفوا معايا كيجي رائع بزاف. نينا بيتي ماشي غير هاد السلسله اللي لابسه لكم هنا كتبقى لكم دونك 10200 درهم اللي هي مليون و4000 ريال. دونك كيما كتشوفوا معايا هادي دايره مليون و4000 ريال كتجي غزيوله بزاف. يا اوسي لا باغ مارياج اللي لابسه لكم هنا ديال الصف داير 4400 درهم اللي هي 4400 درهم واللي هي 88000 ريال 4400 درهم. كاين هاد لا باغ اللي لابسه لكم هنا لو براسلي ديالو فلا باغ داير 3300 درهم و لو براسلي 8700 درهم 8700 درهم بيان 860 يورو 174000 ريال بالنسبه للبراسلي و 66000 ريال بالنسبه لا باغ ديالو. يا اوسي هاد لا باغ بلوتو هاد البراسلي اللي لابسه لكم هنا سا كوت 7400 درهم 7400 درهم اللي هي 148000 ريال دونك 148000 ريال بالنسبه لهذا. سريتلا اللي لابسه لكم اوسي هنايا بثلاثه بيهم دايرين 11700 درهم هي مليون و34000 ريال بثلاثه مليون و34000 ريال هي 11700 درهم بيان 1160 يورو 1170 اورو. دونك شي حاجه اللي صحيحه غزاله زوينه اي كتبقى لكم بثلاثه بيوم كما كتشوفوا معايا 11700 درهم. عندنا هاد لاباغ اللي لابسه لكم هنا دونك داير 2900 درهم 2900 درهم هي 58000 ريال 2900 درهم بيان 280 يورو 290 اورو اللي هي 58000 ريال. عندنا هاد لاباغ هنا 3100 درهم هي 3100 درهم و بيان 300 يورو 310 اورو اللي هي 3100 درهم بالنسبه لهاد لاباغ دونك اللي هنا في الوسط. يا اوسي لا بتيت باغ اللي لابسه ليكم هنا داير 1300 درهم 26000 ريال هي 1300 درهم 26000 ريال فوالا. منال ها هو حبيبه ديالي انا غادي نقربوا لكم باش يبان دونك شوفوا معايا جو بونس كو راه كيبان مزيان اي كيبقى لكم هاد لو سوتوار ب 5100 درهم 5100 درهم و بيان 500 يورو اللي هي 510 اورو 5100 درهم 5100 درهم و بيان 500 يورو 510 اورو. خلي حبيبتي بشحال غورميت مع سلسله ميسيكا. سلمى مرحبا حبيبه ديالي اللي خطيك. دونك بالنسبه لهذه اللي لابسه لكم هنا دايره 10200 درهم اللي هي مليون و4000 ريال وي مليون و4000 ريال اللي هي 10200 درهم و بيان 1020 اورو 1020 اورو مليون و4000 ريال 12000 10200 درهم 10200 درهم و بيان 1020 اورو 1100 اورو. بوجودكم ميرسي ضروري كما العاده ولا بدا من الجديد
مساء النور والسرور ميرسي. كجبت انا دونك سلام اختي مرحبا بك سلام. فوالا دونك بالنسبه لي غورميت اللي ديجا لابسه ليكم هنايا فكاينه هاد لا بروميير غورميت اللي لابسه ليكم هنا كتجي هيبر سامبا غزيوله البنات حليوه وكتبقى لكم هاد لا غورميت ب 4000 درهم هي 4000 درهم او بيان 40 اورو 80 الف ريال. فوالا 4000 درهم هي 4000 درهم بيان 400 اورو 80 الف ريال. دونك كيما كتشوفوا فيها دي بتيت بول هنايا بقاش لي براسلي والو ما فهمتش. غالي كي دايرين ورينا اللي في تيك لي براسلي انت غالي هادو ب3 دايرين مليون و34 الف ريال 11700 درهم 11700 درهم بيان 1160 يورو اللي 1170 اورو مليون و34 الف ريال. هاد لا غورميت كتبقى لكم فوالا 4000 درهم و بيان 400 اورو 80 الف ريال 4000 درهم شحال قلتي 4000 درهم و بيان 400 اورو اللي هي 400 اورو اللي هي ولينا تقريبا. دونك بالنسبه لهاد لا غورميت الثانيه راه دايرهم حتى البنسير انا جيتي ولقيتي بنتي هنا 2000 درهم 2000 درهم بيان 200 اورو 40000 ريال هي 2000 درهم 2000 درهم بيان 200 عندك 220 اورو درهم اللي هي 40000 ريال. هادو شوفي ما توليش تفكري في 2000 درهم بيان 200 اورو 2000 درهم. كاينه هاد لا غورميت 3700 درهم 3700 درهم بيان 360 يورو 370 اورو 3700 درهم هي 3700 درهم بيان 360 يورو 370 اورو اللي هي 3700 درهم 74000 ريال. ربي يخليك ميرسي ما شيري. دونك هانتوما كيف قلت 3700 درهم بيان 360 يورو اللي 370 اورو اللي هي 74000 ريال. تعاودي ان شاء الله. كاينه هاد لا غورميت دايره 2800 درهم 56000 ريال 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو ديال لي بول. دونك هانتوما كتجي رائعه بزاف. هادي ديال غافينيتي هاد لا غورميت. يا اوسي هاد لا غورميت ديال لي بول اللي لابسه ليكم هنا دايره 2500 درهم 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو اللي هي 50000 ريال ديال لي بول. و بيان سور ما نساوش هاد لا غورميت ديال الحسيره اللي كتبقى لكم 5200 درهم 100 و 4000 ريال اوسي 5200 درهم و بيان 520 اورو 520 اورو اللي هي 100 و 4000 ريال. كاينه هاد لا غورميت هنا فيها شانيل كتبقى لكم 7400 درهم 7400 درهم بيان 740 اورو 740 اورو ديال 18 148 الف ريال 7400 درهم بيان 740 اورو 7400 درهم 7400 درهم. ريما حبيبتي سكي كونسيرن لي براسلي كاين هاد لو بروميير براسلي سا كوت 7400 درهم 148 الف ريال وهذا كيبقى لكم دونك ب 8700 درهم 174 الف ريال وسريت لا ديال 11700 درهم هي 134 الف ريال. سيرورت شحال خاص من الزواج مع شي انصومبل بور تو لي جور. بشرى غازيلا مرحبا حبيبه ديالي. بون بالنسبه لباك المارياج لابسه لكم هذا ديال 4400 درهم هي 4400 باردون وي 4400 درهم بيان 440 اورو اللي هي 88 الف ريال 4400 درهم. خاتم ديال الصف كما كتشوفوا معايا عبدو مرحبا حبيبه ديالي. دونك هذا ديال الصف داير 4400 درهم 88 الف ريال 4400 درهم بيان 440 اورو اللي هي 4400 درهم. بالنسبه ل ديك الويفيتو ياك فوالا هي الويفيتو نخيدو الايدان. الوغ بالنسبه لهاد لاباك كيف قلت 4400 درهم ان انصومبل بور زعما تو لي جور كاين. سينون دوزي الواتساب صيفط لينا ميساج افيك ان غران بليزير غنوريوك كاع لي موديل اللي كاينين افيك لي بري ديالهم. فبالنسبه لهاد لاباك 4400 درهم بيان 440 اورو. لي في كاينين سنيسلات جداد انا غادي نوريهم ليكم زعما فيهم دي بري تري ريزونابل تري افوردابل بور توت لي في. ف شكون فيهم اختي لا قلت لك عليه ديك غدا جيت لك نفس الثمن بنفس الثمن.
واخا غينقص فاحنا نزيدو فيهم بنفس الثمن كيتحرك شتا الميزان اختي داك المقياس هذا كيقول لك والله راه غنحيدوه كيبقى بنفس حيد واحد الشنيتيفه وصافي ها هو انا نزيد فيها هذا هو صغير غنزيد فيه شوفي قداش بصح دونك 4400 درهم 4400 درهم بيان 440 اورو 440 اورو اللي هي 88 الف ريال. اصلا راه ما كينقصش بلاتي اختي مرحبا خليك اللي قال لك الزياده ولا النقص وي وي انا غادي نعرضهم لكم دابا هانتوما شوفوا كاينه هادي ديال لوي فيتون دايره 800 درهم 800 درهم فوالا 800 درهم ب 80 اورو 800 اورو هاكا كتشوفيها حنا نقصو منو نقادو لك على يدك وصافي وهذيك السيده 800 درهم ب 80 اورو اللي هي 800 اورو اللي هي 80 ما كاينش اورو اختي الزياده نزيدو عليك ولا نقصو لك 800 درهم. دونك هانتوما احسان مرحبا حبيبه ديالي تحياتي الناس ديال وجده. نزيد نحيد لك 100 درهم دونك هذه ديال لوي فيتون كما كتشوفوا معايا فيها هنا هاد لي تروك دونك كتجي تري شيك وتا لو بري ديالها زعما تري ريزونابل وكتبقى لكم غير 800 درهم. لا والله ما يخرج اختي هانتوما درت معاك ثمن مزيان انا والله ما نفرقوا على لونسومبل وكنت تكملي حتى هذا فهمت معاك انا ما كنفرقوش كاين انا نجيبو راه مازال بحال هنا هكا. دونك دونك لاحظتوا كما تقدروا تجي طويله حيت انا نقصتها ما شاء الله عليك الله يبارك فيك ميرسي ديالها وراه ما كنفرقهمش غير غنزيد حيت دابا راه هنا لا لقيتو عندهم نوريكم اللي يشدو منه حيت راه دارس الأورسوب فوالا. دونك هانتوما غادي ندوز نوريكم اون اوتر شين بوندونتيف دونك هادو ديال كل نهار وكيجيو رائعين في البيسه. ما تنساوش عافاكم تبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل ديروا لي لايك اي لي جادور باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. تحياتي ليك من اهل واد مرحبا بك خلي على الله وصافي. دونك هانتوما كاينه هاد لا شين بوندونتيف دايره 700 درهم 900 درهم 180 يورو راه ربي اللي عالم 18000 ريال 900 درهم ب 80 يورو اللي هي 90 اورو اللي هي 18000 ريال انا ما كنقصش والله ما كنقص لشي واحد 900 درهم ب 80 يورو اللي هي 90 اورو 900 درهم 18000 ريال الله يخلي لي 2700 والله اختي ما يخرج كون يخرج غادي نخليك ربي اللي عالم 900 درهم 18000 ريال في هاد لي سيركل هنايا دونك كيجيو حليلوين تا هما اي كتبقى لكم هادي ب 900 درهم ديال 900 درهم 18000 ريال الدراري ما كاينينش وانا داير الله 900 درهم ب 80 يورو اللي هي 90 اورو راه شوفي البيع والشراء ديال المعقول وراه كاين بدا مع الله سبحانه وتعالى فوق هادشي كله 900 درهم ب 80 يورو اللي هي 18000 ريال. كاينه هادي فيها دي بتي بابيون دايره 900 اي نهار درهم جي من غير الحد ديك الساعه 18000 ريال. حتى خيتي انت كتشوفي باش كيدير هانتوما 900 درهم ou bien 80 يورو اللي هي 18000 ريال. ياسمين لي 3 براسلي اللي لابسه ليكم هنا دايرين 11700 درهم 1,034,000 ريال 11700 درهم ou bien 1160 يورو 1170 اورو اللي هي 1,034,000 ريال. هذه فيها هاد لي بتيت بابيون هنايا دونك كيجيو حليلوين تري شيك وكيبقاو ب 900 درهم اللي 900 درهم 18000 ريال. بدينا معاك واش راه كتصون درهم كاينه الكورميت غير ديالو دقيقه زعما غير اللي عاديه ها هي الكورميت ديالو هذاك خصها تمشي مع السلسله لا كلهم كيمشيو هكا اختي كاينه هادي هاد انا فيها الخضر السلسله وخضر اخرى عندي ولا باس عندك واقيلا في الفيترين ها هي كلهم بحال بحال كلهم نفس الدورمان كلهم نفس الكورميت فيها الخضر 700 درهم ou bien غنجيب لك وحده 60 يورو 700 اورو باردون 700 درهم اللي هي 14000 ريال. هانتوما البنات سنيسله فنيونه ودايره 700 درهم اللي هي 14000 ريال 70 اورو. دونك هانتوما توريي الهلالي ديري لها سكرين ودوزي الواتساب ام ساره بيان سور كو وي. دونك هانتوما هادي دايره 700 درهم 700 درهم اللي هي 14000 ريال. هانتوما سنيسله غزي ولا البنات اي سورتو بوغ لي بيتيت في اي كتبقى لكم غير ب 14000 ريال 700 درهم ou bien 60 يورو اللي هي 700 درهم.
14000 ريال. كاينه هذه دايره 800 درهم. عبر على يديك خاتمك معاك انا شفت لك خاتم. لا صحيح 800 درهم بيان 80 اورو. 80 اورو هي 16000 ريال. منار او ال 400 درهم حبيبه ديالي. شي غادي نعطيه شي واحد اللي غادي 800 درهم هي 16000 ريال. صافي بارك عليك. هذاك مزير باش بغيتي ديري حتى هنا ديريه. حيت هذا كبر من 800 درهم بيان 80 اورو. العبرد هذا هو هذا 800 درهم ديري 16000 ريال. شويه محكوك هنا يمشي ما تصلش دير خلص معاك ماشي حاجه صافي 800 درهم بيان